السلام عليكم. في هذه الحلقة من سلسلة أخبار الكان غادي نتكلم على بزاف المواضيع اللي كتهم برنامج المنتخب المغربي، المستوى الحالي لأبرز اللاعبين الذي شكلوا الحدث في الأسبوع الأخير، فقرة عين على الخصم لمعرفة آخر أخبار المنتخبات الخصمة اللي متواجدة معنا في نفس المجموعة، وهي منتخبات جنوب أفريقيا، الكوت ديفوار وناميبيا، الاستعدادات ديالها وكذلك البرنامج الإعدادي من أجل التحضير للكان، بالإضافة إلى أخبار متفرقة. فمصدر مسؤول داخل الجامعة الملكية المغربية أخبر الرائجة حول مواجهة ودية محتملة بين المنتخبين المغربي ونظيره الجزائري، مؤكدا أن مجموعة من العوامل لا تسمح بخوض هذه المواجهة، من أبرزها أن الناخب إيرفي رونار لا يرغب في منازلة المنتخب الجزائري أو منتخب من شمال إفريقيا، لكون المجموعة الرابعة بكأس أفريقيا الأمم لا تتضمن منتخبا من هذه المنطقة الجغرافية، بالإضافة إلى صعوبة برمجة مباراة في الجزائر بحكم الأوضاع السياسية الغير مستقرة في هذا البلد. وتابع المصدر ذاته أن الناخب إيرفي رونار هو من سيحدد المنتخبات التي يرغب في مواجهتها، وأنه سيتخذ القرار في الأيام المقبلة، بأن الجامعة بعد الاجتماع مع رونار بسيد القجع ستباشر اتصالاتها بالاتحادات المعنية من أجل تحديد مكان وزمان خوض هذه المباريات الودية التجريبية. حسب المعلومات التي تم تسريبها، فإن البرنامج الإعدادي لأسود الأطلس سيتضمن 3 مباريات ودية، في الغالب الظن ضد منتخبين من المدرسة الأنجلو ساكسونية، بحكم تواجد منتخبي جنوب افريقيا وناميبيا في نفس المجموعة. ومن الممكن ان تكون النيجيريا وزامبيا هما المنتخبان اللذان يرغب إيرفي رونار في مواجهتهما في الشهر القادم إن شاء الله. من المؤكد بنسبة كبيرة جدا أن ينطلق المعسكر التدريبي لأسود الأطلس في الفاتح من يونيو القادم، حيث رونار في تصريح صحفي رهن استمراره في بقائه على رأس العارضة التقنية بعد الكان بحصوله على الدعم الكافي والمساندة اللازمة، مؤكدا أن الحديث في هذه الأمور سابق لأوانه، وأن الأيام القادمة هي الكفيلة بتوضيح جميع الأشياء. وأنا أضيف أيضا أن نجاح المنتخب المغربي في الكان أو وصوله إلى المربع النهائي هو الكفيل ببقائه ناخبا وطنيا. أما إذا أقصيت أسود الأطلس مبكرا فلا أعتقد أن الجماهير المغربية، الصحافة الوطنية، وحتى الجامعة الملكية المغربية سترغب في بقائه، والله أعلم. الاجتماع المقرر عقده بين غونار وسيد القجاس يمكن أيضا من تحديد مكان إجراء المعسكر الإعدادي للمنتخب المغربي، إذ يرغب غونار في الإعداد ببلد مشابه لمصر من حيث المناخ ودرجة الحرارة التي تتراوح في القاهرة ما بين 35 و 38 درجة خلال فترة إجراء مباراة الكان. العاصمة المصرية القاهرة التي ستحتضن جميع مباريات المنتخب المغربي في الدور الأول، وتوجد فيها ملعب السلام الذي يتسع ل30 ألف متفرج. رشح مدرب المنتخب الطوغو الفرنسي كلود لوروا الذي فاز باللقب الإفريقي مع منتخب الكاميرون سنة 1988 وبلغ المربع النهائي للكان مع منتخبي السنغال سنة 1990 وغانا سنة 2008، رشح المنتخب المغربي للفوز باللقب الإفريقي، وذلك في تصريح صحفي لموقع الكاف، حيث قال: أعتقد أن إيرفي رونار لديه كل الوسائل للفوز بثالث لقب مع 3 منتخبات مختلفة، أي بعد منتخبي زامبيا والكوت ديفوار. ورشح أيضا المنتخب السنغالي الذي يتوفر على إمكانات كبيرة، وأضاف أيضا أن المنتخب الذي لديه أفضل حارس سيكون هو بطل النسخة القادمة. تجدر إشارة إلى أن إيرفي رونار كان مساعدا لكلود لوروا عندما كان يدرب منتخب غانا في كأس أفريقيا 2008. فقرة عين على الخصم التي سنفتتحها بخبر عن المنتخب الإيفواري وعن صخرة الدفاع الفيلة إيريك بايلي مدافع الشياطين الحمر مانشستر يونايتد، الذي تعرض لإصابة قوية في مباراة فريقه ضد تشيلسي برسم الدوري الإنجليزي، حيث اصطدم بايلي
لاعب الوسط الميدان الكرواتي ماتيو كوفاسيتش. وكشف نادي مانشستر يونايتد عن حجم الإصابة التي تعرض لها المدافع الإيفواري بيلي البالغ من العمر 25 سنة، مشيرا إلى أن اللاعب أصيب في الركبة، وتحديدا على مستوى الرباط الداخلي ستغيب عن فريقه في الدوري الإنجليزي الممتاز حتى نهاية الموسم الجاري، فضلا عن عدم قدرته على المشاركة مع منتخب بلاده في كان 2019. قدم المدرب المساعد لمنتخب ناميبيا فيليمون كانيليلو استقالته من مهامه التقنية داخل المنتخب الناميبي الأول، وبرر المدرب المساعد قراره بالأزمة المالية والتقنية التي تعيشها الكرة الناميبية حاليا، مما يحول دون اشتغاله في ظروف مريحة. المدرب الأول للمنتخب ريكاردو مانيتي أبدأ تأسفه على هذا القرار الذي اتخذه مساعده بالرحيل، وبأنه فقد شخصيا صديقا موثوقا به ورجل يفهم الكرة جيدا. من جهته فشل الاتحاد الناميبي لحد الآن في الحسم في برنامج المنتخب الإعدادي للكان بسبب الأزمة المادية التي تضرب هذا البلد، والتي تعرقل أيضا استعدادات المنتخب الرجبي المتأهل لكأس العالم. الاتحاد الناميبي يطمح أن توافق حكومة بلاده على منح المنتخب الأول السيولة المادية لإقامة المعسكر الإعدادي بإحدى دول الخليج العربي. ويفتتح المنتخب الناميبي برنامجه الإعدادي في 26 من الشهر الجاري بالمركز التدريبي بالعاصمة الناميبية ويندهوك. الأخبار المتفرقة. حددت اللجنة المنظمة لكأس إفريقيا 2019 أسعار تذاكر مباراة الدور الأول فيما يلي: 100 جنيه مصري أي 56 درهما للدرجة الثالثة في الملاعب التي ستحتضن المباريات، 300 جنيه أي 170 درهما للدرجة الثانية، فيما وصل ثمن التذكرة الدرجة الأولى إلى 500 جنيه مصري أي 281 درهما مغربية، وهي أغلى التذاكر الموجهة للجمهور الذي سيتابع المسابقة من المدرجات. أسعار هذه التذاكر تم الاحتجاج عليها من طرف العديد من الجماهير المصرية بسبب غلائها وعدم أخذها بعين الاعتبار القدرة الشرائية الضعيفة لغالبية الشعب المصري، وسيتم مناقشة هذا الأمر في البرلمان المصري. اللجنة المنظمة منحت للجماهير التي ستحضر مباراة الكان فرصة الدخول بتذكرة لمباراتين مع ضرورة الحفاظ عليها، إذ يسعى المسؤولون المصريون إلى الترويج للمسابقة خاصة في الظرفية الحالية التي تشهدها مصر. في علاقة بكأس إفريقيا 2019 أعلنت الكاف عن تقدم 5296 مواطنا مصريا بطلب التطوع، أما من خارج البلاد فطلب 132 فردا التطوع في تنظيم البطولة. المغرب سيكون ممثلا ب 12 فردا من المتطوعين، ستكون مهمتهم الرئيسية تسهيل مأمورية الجماهير الوفود المشاركة وكذلك رجال الإعلام. أقدمت اللجنة المنظمة للكان على تغيير مقر إقامة المنتخب الوطني المغربي بالعاصمة المصرية القاهرة بعد رفض الجامعة الملكية المغربية إقامة الأسود في فندق غاديسون بلو، وذلك بسبب الازدحام الذي يعرفه محيطه، وتم اختيار فندق ماريوت القريب من المطار كمقر لإقامة الوفد المغربي، مما سيتيح للاعبي المنتخب المغربي إمكانية الوصول إلى ملعب تدريب في ظرف 30 إلى 45 دقيقة بدل ساعتين بسبب الازدحام المروري في شوارع القاهرة. الفقرة التي تهتم بأخبار اللاعبين الدوليين المغاربة. أوضح مدرب الزمالك المصري السويسري كريستيان غروس بأن الطاقم التقني لم يرغب في المغامرة بالمهاجم خالد بوطيب الذي يعاني من كدمة على مستوى الركبة، ففضل إراحته في لقاء الذهاب نصف نهائي كأس الكاف الذي جمع نادي الزمالك بنادي نجم الساحلي التونسي على أن يكون جاهزا يوم الأحد المقبل إن شاء الله في لقاء الإياب بسوسة. ونفى المدرب غروس أن إبعاد بوطيب ليس له علاقة بانتقادات الجماهير الزملكاوية، مشددا بأن غيابه كان محسوما قبل موعد المباراة بيومين. حسب مصادر سعودية فإن نور الدين أمرابط سيغيب عن فريق النصر لمدة أسبوعين بعد أن عودته الإصابة في العضلة الأمامية للفخذ في مباراة نصف نهائي كأس الملك
السعودي في المقابلة التي خسرها فريق النصر أمام نادي الاتحاد السعودي بلاعبي مروان داكوستا وكريم الأحمدي ب4 أهداف لهدفين. نور الدين أمرابط صرح بعد المباراة بأنه تسرع بعودته إلى الملاعب وأنه كان عليه الصبر حتى يتشافى تماما، والآن عليه الراحة لأسبوعين وبعد القيام بحصص الترويض، وإذا تسرع مرة أخرى في العودة فقد يحرم نفسه من المشاركة في الكان للمرة الثانية على التوالي بعد أن غاب عن نسخة كان 2017 بالغابون. سفيان الأخ الأصغر لنور الدين أمرابط قد يغيب هو الآخر عن لائحة غوناغ في الكان، فبعد عدم اعتماد غوناغ عليه في مباراتي الملاوي والأرجنتين خرج مؤخرا من حسابات مدرب اف سي بروج البلجيكي بسبب خلاف بينه وبين مدربه. خروج سفيان أمرابط من قائمة بروج في مقابلات القادمة للدوري البلجيكي قد تجعله اوتوماتيكيا خارج حسابات غوناغ، الذي من المنتظر ومن المفروض أن يعتمد فقط على اللاعبين الجاهزين بدنيا في المسابقات القارية، خاصة أن سفيان أمرابط يلعب في مركز فيه خيارات كثيرة بالنسبة لإيرفي غوناغ، قال أحمدي، بوصوفة، بربعة، وأيت بن ناصر. صلاح حكيم زياش تألقه على الصعيدين الهولندي والأوروبي، فبعد مساهمته الكبيرة في تصدر أياكس لدوري الإيريديفيزي بتسجيل 16 هدفا وصنع ل 12 هدفا، منحت تمريرة حاسمة جديدة في هدف فوز فريق أياكس على نادي توتنهام برسم ذهاب نصف نهائي دوري أبطال أوروبا. أما زميله نصير المزراوي والذي عاد إلى الميادين بعد التشافي من الإصابة فقد شارك في المقابلة كبديل للدنماركي لاسي شون في وسط الميدان أمام اللاعب الهولندي فرانكي دي يونغ، وقدم أداء جيدا. دخول نصير المزراوي في منتصف الشوط الثاني جعله أصغر لاعب من شمال إفريقيا يشارك في نصف نهائي دوري أبطال أوروبا عن سن 21، وسيكون هذا الثنائي الدولي المغربي إلى جانب زكريا البيض على موعد يوم الأحد القادم لإحراز أول لقب لهم هذا الموسم مع نادي أياكس بمناسبة نهائي كأس هولندا ضد نادي فيلم تيلبورغ على الساعة 4 زوالا بتوقيت غرينتش العالمي. في الأخير أتمنى أن يكون هذا الفيديو قد رأيكم، لا تنسوا الاشتراك في قناة أسامة سبور، الضغط على زر الإعجاب واقتسام هذا الفيديو مع أصدقائكم، وإلى اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله.